جول جول، واخيرا. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. ورجعنا لكم فيديو جديد من رد الفعل مباشرة. اليوم بعد التوقف الدولي، اليوم لعبة نادي برشلونة بالدوري الاسباني، الجولة التاسعة. اليوم برشلونة جيرونا، ان شاء الله الفوز لبرشلونة. طبعا بعد معاناة الجولات السابقة بين دوري الابطال والدوري الاسباني، تعثر برشلونة مفاجئ، سبب تعرفون سبب الاصابات اللي صارت. فان شاء الله اليوم تعويض. اولانية وراشفورد نازل، لا 90% فايز، ما في اي مجال. ليش فاول؟ إي صحيح، بدينا بدايته. ما ادري، اليوم ناسي تشكيله، نسبة 70% 80% ان شاء الله كملت. بقانا كم لاعب قبل الكلاسيكو، ان شاء الله موجودين كلهم. بيها بداية حياتي، بداية حلوة، قارب يوم حلوة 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 حلوة. راشفورد. برشلونة بداية اللعبة جاهزين، شادين حيلهم، ان شاء الله بس تكون الفوز. والله الكسرة هي كسرة، بس تكسرها بعد برشلونة توقف بالخسارة. هاي خسرت اول لعبة، خسرت الثانية، واليوم حتى الثالثة. فاذا نفوز لا تختلف، يبدا اول لعبة فوز حلوة. بيها، يلا يا بيدري، بس انت لا، شوف شوف شوف، قاطم زايد يابا، شوتوا هسه ماكو شيء، كله باص، العب شوت. اليمين والله لو مو الاصابات غير ورجع مستواه، لا اوروبا يوقف على تك رجل. امشي بجرانية 11 لاعب بالجول، وين جوتشي؟ شرطة كوندو راجع مستواه كلش مو ثقل ابد، لازم يراجع روحه، لازم يراجع روحه، يعني مستواه كلش راجع، وهاي مو بصالحه طبعا. طبعا 10 دقائق ولحد الان طوبه لبرشلونه، لحد الان برشلونه ضغطه. هاي حلوه، اكو واحد يتابع، ماكو واحد يتابع. يلا يا لامين، يلا يا لامين، بعد ما تطبق هاي الطبه يا ابويا، هرب يوم دقت بالدفاع. كوندي بطل، يا كوندي. ماكو مين يطب ثغرة، ماكو يطب من عنده، كلها مقفلة. حلو يا بيتر، جول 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 جول. عمي ملك ملك، انت منين ما تجيبه ملك، منين ما تجيبه انت ملك. في دور على الجمهور، سحل وسحل بالنص يفتر، دار دارهم بالنص يفتر، هذا اللي يفتر، هذا ما عنده شغل عمل يفتر. سكت الحارس، خلاه يوقف مكانه، مش على كيف. جولتي باوع يباوع الحارس، باوع على راحتك لها، خليها طب وبعدين تصفن له. تقريبا هسه احنا دفاعنا عن الاصابات قبل رجع مستواه، لان كان عندنا بالدي مصاب، كوبارسي مو بوضعه هسه حاليا، لا بالدي يرجع، كوبارسي شويه جاي يتحسن. ليش يا كوندي ليش؟ بطل بالدي. طبعا برشلونه عندهم لاعب كلش كلش محظوظين به، وهو غارسيا، غارسيا مصري بلغتنا عامه، منين ما كان يلعب واي مركز يلعب صحيح. حلو الضغط، ليش؟ المفروض تضغطوا كلكم مو بس هو. جيرونا ضغطت برا، ايه اطلع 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 اطلع. اوه يعني شلون يرجع ياخذ كله وياخذ دبل؟ شلون سويتوا هاي؟ ليش؟ الدفاع وين زين؟ كوباسي كوباسي، والله عينك والله عينك، ليش عايفه وحده؟ يعني انتوا ليش عفته؟ لا لعبة حظ صار الجول، والله لعبة حظ صار الجول. هسه قلنا الدفاع زين وهاي ورجع مستواه، هم غلطة الدفاع راح كلفتنا جول. يعني هو ما عندهم بس هجمة، هاي الهجمة اول هجمة راح يصيرون ثلث ساعة. 20 دقيقة هاي اول هجمة بيها جول، ماكو شيء. كان الدفاع وينه؟ يعني اول اختبار بيه جول. يلا يا راشفورد، عوف راشفورد، كوندي كوندي، لا يا كوندي، هاي الهجمة الثانية شلون يجي؟ يعني لو تشيزني كان صارت. ولا نبطل سالفة الدفاع، نقطة ضعف برشلونة الدفاع، كان شلون راح نواجه الكلاسيكو؟ هاي جاي يطبقون لو فيتشي، والله جاي يطبقون لو فيتشي. جاي شلون يطبق يريد الاوف ما اعرف. هاي الهجمة الثالثة كان هسه صرنا 3. هجمات جاي تصير علينا كلش تعتدينا من وراء تطبيق الاوف. شوت ولا شوت، خرب يا امي، ديونج يا فوق. شلون الطب هاي؟ ما ادري شلون طب. انا حكي مع السينما جو. حلوة. لحق لحق كنت بيرجلك لحق. يلا يا لاين بيه بيه شوت، خرب يومه، قفل قفل. اشبر ولا 6 سويها من على الشيطان. ها بيها والله كان بيها، كان بيها يقول، كان بيها. بويو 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 بويو، خرب يومه. هاي شلون طلعت؟ والله المفروض راشفورد ما خليه يطب 18 ابد، كله شوت خارج 18، لان شوت قوي وعدل وتركيز، ما خليه يطب 18، اذا طب 18 ينحصر، كله شوت خارج 18. حلوة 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 حلوة، ما يخالف حتى لو عادي، فدوى لك الطوبه برشلونة وكلهم اسبانيا والعالم كله فدوى لك. يعني لو بنفس نبطل سالفة الاوف والله بخير، بس لو نبطل سالفة الاوف والله بخير. كل الاهداف جات تجي علينا من وراء تطبيق ال offside. والله ما شلون يلعبون ما ادري، يهجمون ويتعبون ويجون طول اي حاضر. بدري بدري والله يعني شو احكي قليل، شو احكي على هذا الزلمة، نريد نقول هيك، شو احكي على هذا الزلمة قليل. بدري النكهة مال برشلونة، يعني لو مو بدري كل ما حد هذا الجيل ما حد يشجع برشلونة. حلوة، لا لا شنو الامين، ذاك الجول، ذاك اخوي ذاك الجول مو منه. هاي الطير رافيني، ها هي وياه، هي وياه باليسرى، هاي اللي يشيل الحارس شيل. زاوية والله رايح على الجول، راح الهندي اللي عندهم مثل بدري. لا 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 لا، يعني هاي الشوط الاول بيها جول. اوه همزين، هاي شلون ضاعت؟ همزين ضاعت يا ابوي، بدري راح حسبناك. عمي تشيزني 4 طول مال 5 طلع، والله حتى مل الرجال من ورا دفاع برشلونة. كل هجمة خطره، كل هجمة خطره. شلون يلعب ما ادري، والله كل هجمة خطره. دفاع برشلونة اليوم ايش بيه ما ادري. يعني هاي رابع فرصة مال خامس فرصة الجورني، خلص جيرانه بمركز 18. ها الرايح والجاي يكفخ بيه، وصل برشلونة قام صار هو ولا غيره، قام يلعب ويجيم وكل شيء يسوي. يلا يا لامين، يلا يا لامين، كم تعب لامين، قام قوي ماكو وين ضاغطين، يعني بس حاصرين دفاع، لا عندهم هجمة، واحدة من راشفورد هو صنعها واحدة، والثانية من راشفورد، هم البيتين، هم 17 هجمة، ليش بتلعبون سريع؟ يا الدفاع الدفاع، والله هاي اللعبة شيء على قلب الدفاع، اذانا كلش الدفاع، كل هجمة خطره. ليش ليش؟ ليش شلون فاول؟ يعني شلون بكلينس ياخذ طول منه، شلون فاول هاي؟ عشان الجمهور زعلوا مطرد. غرقت العالم شو تسوي يا برشلونة يا لطيف. طبعا رجعنا لكم بالشوط الثاني والنتيجة 1-0. كان متقدم برشلونة عن طريق بيدري وتعادل جيرونا، وطبعا. الشوط الثاني ان شاء الله احسن. هسه ركنيه بلكت. اوه، ماكو يتابع. رجع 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 الملك. اول لعبه له، اول لعبه هذا الشوت. لا، ايش راح تسوي بيهم؟ جيرونا هجمته قويه، هجمتهم قوية كلش. ذاك اخير، ليش وحده؟ يعني رجعنا سالفة الدفاع ما ترضى تخلص. يعني اخذها منك، حولها ولا واحد موجود. كوندي وحده صح وحده غلط، وحده صح وحده غلط، ما نعرف الحمد الذمه، ما نعرف، كل ساعة يلعب شكل. عادت الى بالدي، عادت خطيره، عادت عندها. يلا يا بالدي فيرمين، انت شغلك كبر. حلوة حلوه، خرب يومه شغلك برا صحيح. خارج 18 كله شوتك. تحولت بعد ذلك الى ضربه. شو بس طلع لي برا، بس طلع لي برا، دق برا. هاي اللعبة شيدوا علي بيها طبعا. اعتقد تخلص لو 3-1 لو 3-2 لبرشلونه. لوبيز ولامين، بس الاكثر يقول لوبيز، لان لوبيز من نزل غير اللعبة كلها 180 درجه، فلوبيز يقول. انا اقول هاي اللعبه. اوه، هاي شلون؟ ماكو واحد يتابع. طاير حظ الجول، شو يتابعون بعد؟ مرتدة صارت، خرب يومه، ما عاد يطلعوها. لا لا لا، اي بطل تشيزني، بطل بطل يا تشيزني، بطل العملاق. يلا يا لامين، حلوه. لامين لامين لامين، لا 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 لا، ليش لحقت تلعب باص؟ لامين هم عندي شوي من الانانيه. يابا مرتدة تقدرون على كيف علينا. روح قوي وارتاح، ليش يجي مضغوط؟ واحد كل هسه شوت. قوية ولكنه كازارينغا. ما زالت ما زالت ما زالت خطيرة لكنها تبعد على طول. ماكو من يتابع والله. لو بيزي جو، يلا مرتدة لكم، يلا. هذا راشفورد، روح راشفورد روح، والله بيها، بس اعتني بيها اعتني. ماكو ماكو، منو يريد يعطيها؟ السمي فاول مباشر، حلو. يلا راشفورد، واحدة من الساعة برا قص جول، من الساعة برا قص جول. حلوة، يلا يا لامين شوت. لا، وين يشوت؟ على كيف؟ ديونج يشوت قوي. حلوة، بس افتح. اوه، هاي ليش؟ هاي ليش؟ ما بي شيء، والله والله ما بي شيء. لا لا، الدوري الاسباني تحكيمه ما يرضى يخلص ابد، ما ترضى هجمات هاي التحكيميه على برشلونه، ما ادري شنو. الله يا بيدري، الله يا ملك، الله ملك، يفتح ويهدي اللعيب ويشوف اللعيب براحته، كل هذه لعبه بيدري. لامين لامين، ليش القوه؟ ليش القوة؟ طبعا احنا بعد الاصابات اللي صارت بالفريق جاء نرجع شوي شوي، يعني بيدري رجع، هواي عندنا لعيب جاء ترجع، لوبيز رجع، بقى عندنا رافينيا. رافينيا ان شاء الله اللعبة الجاية جاهز. حلوة بيها، اخير اخير، ليش وقعت؟ الامام ما زالت نتيجة كاسادو جميلة في اليمين، بردرجي عند المهارة عند حلوه، لا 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 لا، يعني شلون تلعب باص يجي؟ شوت. اوه، خرب يومه، هاي شلون طلعت راشفورد؟ هذا الحارس انقلب طلطل. التعادل، هذا التعادل، يعني شيء التعثر الثالث. ليش انتم تبون تعادل؟ كله تعادل تلعبون. روح جول. شوف شوف الخطا، شوف الخطا الدفاعي. يعني احنا اخطاء دفاعية ما نخلص من عندها، كلها اسمه خطا دفاعي. والله ما اعرف شلون تلعبون انتم. هاي جزاء، اوقف اوقف. يعني ما بيها شيء هاي؟ لا لا لا، هاي شلون؟ هاي شلون؟ يابا هاي جزاء، والله تنحسب، والله جزاء تنحسب هاي. شلون ما حسبها ما اعرف. يلا يلا يلا، خرب يومه اخير ماكو. انت السوري سوي لك فعالية، سوي لك شيء. لحد صار لك كم لعبه نزل كل شو ماكو. عرضية خطيرة من داخل منطقة. وين القواعد هون؟ وين القواعد يجي قوه؟ هاي غير عرضيه، هذا شوت. شلون راح نواجه الكلاسيكو بهالدفاع ماله؟ والله ما اعرف شلون راح نواجه الكلاسيكو بهالدفاع ماله. يعني بهاي كثرة الاخطاء اللي عندنا، يعني مستحيل الريال ما يستغلها. هاي مرتدة، وانا ضجي من المرتدة. وين هذا الدفاع؟ انا ضجي من المرتدة. اي مرتدة خطرة وبيها جول. حلوة اروخو، والله حلوة. والله هاي الشبه ما سوى. عمي وين يروح؟ وين يوديه؟ اذا هم كلهم نايمين بالدفاع. هذه خطيرة ما زالت. والله يشلعوني قلب، والله يشلعوني قلب وقاعد يطلعون واحد من طارق. يلا جول جول، واخيرا واخيرا يا اخا، شلعت قلبنا. يعني لا مهاجم سواها ولا نص سواها، اجى الدفاع اراخو سواها.